رحت في عالم الانيميشن يا ولاد حرفيا. المهم لقيت احسن قناة انيميشن شفتها في حياتي اللي هي تيكينا. حرفيا الرسم يا رجل بالصلصال قديش بنحب الرسم اوازف. والمهم يعطيك القصة خفيفة وجنينة، فهمت انت تفهمها. هو مش حاط بق الا شرح لوحده، ما فيش حتى مؤديين صوتيين، لأنه كله عبارة عن رسم فقط. حرفيا بعد ما شفت في كل فيديوهات قناته بنتكلم عن ثلاثة بس اللي هم عجبوني: فامبر ميد نايت وبلودي نايت وشنسوا باني. شنسوا باني أعظم واحد للعلم. فامبر ميد نايت يلي نزله في 2024، اوكي، قبل حتى ما نعرف قناته، تمام. المهم يحكي على مصاص الدماء نهضت من السوات بتاعها ومشت للبلاد وخشت واحدة من القهاوي ولقيت واحد قهدي باهي حرفيا عزمها لحاشة طول، تمام. فمصت الدم بتاعها وهو هذاك اطلع انه هو قاتل، تمام، في عصابة. المهم خشت واحدة من الديار لقيتهم خاطفين واحدة من البنات، وحرفيا كان في عدباء يا رجل. والمصور فكرني بليو بتاع مان هونت 2 باي. فكيف بنقول لك، مصاصة الدماء نفذت في الأول والتاني على أساس بيشد معاها فنفذت فيها حتى هو. المهم بعد ما هرب المصور فهي حررت البنت باهي، وغريب إن هي ما كلتهاش لأن هي مصاصة دماء بتمص دم أي واحد يعني. المهم لحقاته فطلع انه هو موتي عدة بتاع مصاصين دماء وواحد، فالقاتل على اساس بيشد معاه شد معاه شوي، تمام. لكن هي قدرت تقتله، والمصور على اساس بيهرب، فالبنت نفسها هي اخذت تارها منه ورجعت مصاص الدماء للقبر بتاعها. فحرفيا الانيميشن حلو جدا يا اولاد، فتقييمي ليه 7 من 10. الانيميشن الثاني بلودي نايت، انا مش عارف خيره هو مع نايت وميد نايت. حرفيا اكترية الانيميشنيات هيك بتاعته. المهم يحكي على بنت صغيرة تتمشى في عز الليل والجو حلو وهادي والدنيا مظلمة، وفي وحش يلحق فيها. كيف جت مش عارف. المهم في وحش يلحق فيها، فهي طلعت تجري ولقيت واحد غلبان فقير متقرب على النم. قالت له في حاجة تلحق فيها مش عارف شنو، فخش الحوش بتاعها. انا حسبتها خلاص بيهرب وبيخلاها بروحها. المهم طلع عصاه وقال لها تعالي وريهولي وينه. مشى وقف في راس الشارع، قال لا ما في شيء. طلع له الوحش حرفيا بعد عركة مش عارف عركة ولا تغدير مش فاهم. المهم بعد ما الزوز اختفوه من جهة تانية في الشارع، فالبنت مشيت تطمن على الشيباني بقى. فالوحش مدلها الجتة بتاع الشيباني، وهي أول ما قربت الوحش بدأ ياكل فيه، والبنت قاعدة ترعش من درجة الدم باي. فالوحش بدأ يقرب منها، وحرفيا البنت الرعشة بتاعها ما تستغربش بقى اللي ما فيه صوت بقل، لهذا كان فيه صوت عياط. المهم اخذت واحدة من العصير رشقتها لها فانا، وطلعت تجري والوحش وراها. فطلع شرطي من العدم واقتل الوحش. هذا هو الانيميشن، وطفت كل الأضواء اللي في المدينة على أساس. المهم تقييمي ليها 8 من 10، أحسن من فيمبر ميد نايت رغم إني نحب مصاصين الدماء. هنا لازم نوقف بعد احترام وتقدير، واني انا لقيت شيء فخم حرفيا. شينسو وباني من افخم الانيميشنيات اللي شفتها في حياتي كلها، مش في اليوتيوب بس يا رجل، حتى انميات. حرفيا الانيميشن اول الرسم بتاعه عجبني لنهارات السوسف. المهم القصة تحكي على واحدة تخدم في بار باي، نسقت مع واحد مهبول على اساس في ليلة. فلما خشت البار هي ويا لقيت صاحبتها متاع الكاشير، فعرفتها عليه. المريضة هو قاعد يفنص حرفيا تفنيص، بس دقيقة كاملة كلها تفنيص بقى هي. فطلع لسانها وكتفها بيه حرفيا، وجبدها جاهتة بقى. البنت اللي معاها طول شدت واحد من الكشفتيات وحتفتها على عينها، فرخال البنت الأولى، تمام. البنت الثانية قاعدة تتكسح معاها بواحد من الكراسي، لأن الخدار كرسي بلسانه وكل شيء على لسانه. الزف حرفيا حلب للسان يا رجل. أول مرة نشوف وحش ولا مستنسخ ضب قوته في لسانه، فكرني بهذاك بتاع الدك اللي في ذا بويز باهي. المهم فهذيك غدرت منه، جت وراه وطعناته بالموس وقاعدة تطعن في قلبه واحد ونهض ولا شيء يأثر فيه، تمام. وبعدها استنسخ روحه والبنات هربوا والباب تسكر. انا حسيت بتتغير الوضع، بتبدا فيه ملاحقه حاجه هيك، لانك تنيت الانيميشنات بتاع انك انت تلحق. المهم تمام، فطلعت المنشار وطعنتهم كلهم على بعضهم، والحلقة انتقلت دموية جدا باي. المهم بعد ما قرضتهم طروف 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 قدروا يقلبوها باي. وحرفيا كم داها يا رجل، بطحوها على الوطازف. فكيف جاي هو يبي يقتلها، البنت الثانية تطلع وعندها فاس وتقطع له رقبته
وهنا هدا الوضع، حسوا انهم هم قتلوه تمام، فينفتح الباب ويطلع شرطي وفي الاخير يطلع هو المستنسخ. اخ، المنشنات بتاعتها يا رجل فخامة لأنهم حرفيا وقصار وتحسسك انك انت عايش في عالم القار. فكيف ما نقول لك، برا اتفرج على الفيديوهات بتاعتها عشان تستنى، ونتمنى ان الفيديو ما ينحذفش من اليوتيوب، لان حرفيا قلت قتل وقتل وتسليخ وتعظيم هلبة يا رجل.